It's okay. خلي فلوسك لنفسك. الموضوع اتحل. اتحل ازاي؟ مش كنت بتقول مدام هنا انك هتتقتل علشانهم؟ كنت. اسمع يا زياد. زياد موسى محمد النادي. صح؟ ينفع اللي انت فيه ده؟ وانت عايز ايه؟ الدقن اللي انت شايفها دي مش معناها ابدا ان انا راجل طيب او ساذج، لا، يعني كل اللي انت بتعمله ده انا هرسته من وانا في سنك، واللي انت نفسك تعمله انا بطلته علشان زهقت منه. عشان كده حقيقي انا جاي هنا اقف جنبك في المأزق اللي انت فيه بس. وانا قلت لك المأزق خلص. Don't worry about it. انت شفت مدام هنا بعد ما جيت المعرض؟ هي اللي ادتك الفلوس مش كده؟ ليه؟ انت بتديها كام عشان تدفع لي 6000 دولار؟ شفتها؟ خلعت منك ولا ايه؟ هو انت جيت هنا ليه؟ رد على سؤالي، شفت هنا؟ هنا؟ ولا مدام هنا؟ رد على سؤالي يا زياد ومالكش دعوة، شفتها ولا لأ؟ لأ. تمام كده؟ انت بتقفل الباب ليه؟ هو انا خلصت كلامي معاك؟ ايه ده؟ Get the hell out! Go! انت لو حاولت تقابل هنا او تتكلم معاها مش هتشوف الجنسية دي ابدا. وما تختبرش صبري، انا عارف كويس قوي انت هنا شغال بتعمل ايه، وانت كمان عارف كويس قوي ان ده في الستيتس يعمل فيك ايه، فانا ممكن بسهولة جدا ما خلكش تحت بالبيت.